السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے محترم بھائیو اور دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتانے جا رہا ہوں جس کو کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کا ڈاؤن ہوا کاروبار، آپ کا تباہ و برباد ہوا کاروبار انشاءاللہ چند دنوں کے اندر واپس اپنے عروج پر پہنچے گا۔ اور ہر بندہ یہی کہے گا آپ سے کہ بھائی جان، اس کام پر آپ نے کیا کیا ہے کہ اتنے عروج کو آپ نے پہنچا دیا ہے۔ آپ اگر اپنی دکان میں مٹی بھی ڈالو گے تو وہ بھی بکنے لگے گی۔ میرے محترم بھائیو دوستو، آپ کا قیمتی وقت ہم ضائع نہیں کریں گے۔ ہم آپ کو وہ وظیفہ بتائیں گے جس کے بارے میں ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے اور آپ سے وعدہ کیا ہے۔ میرے بھائیوں، بے گمان رزق اور اللہ کی نزد قبولیت کے لیے بہترین اور مجرب قرآن کے یہ 37 آیات مبارکہ ہے۔ حضرت شیخ بونی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان آیاتوں کا جو شخص ورد رکھے گا اس کو ان کی برکت معلوم ہوگی۔ اگر لکھ کر اپنے پاس رکھے گا تو وہاں سے رزق ملے گا جہاں سے وہ گمان بھی نہ ہو۔ اور وہ آیات یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ بسم اللہ الرحمن الرحیم كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم قل أغير الله أتخذ وليا فاتر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم بسم الله الرحمن الرحيم وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيه بسم الله الرحمن الرحيم فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ليقوموا الصلاة فاجعل أفئدة من النساء تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون بسم الله الرحمن الرحيم ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش بسم الله الرحمن الرحيم كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا بسم الله الرحمن الرحيم وإن من شيء إلا عندنا خزائنه بسم الله الرحمن الرحيم إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا بسم الله الرحمن الرحيم ورزق ربك خير وأبقى بسم الله الرحمن الرحيم ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون بسم الله الرحمن الرحيم فخرج ربك خير وهو خير الرازقين بسم الله الرحمن الرحيم ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بسم الله الرحمن الرحيم أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء
من السماء والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعل أئمة ونجعلهم الوارثين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم نمكن لهم حرما آمنا يتبى إليه ثمرات كل شيء ورزقا من لدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه. بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا من رزق ربكم واشكروا له. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.